ولا جوات اللي جرب تاني ازرق دي تاني ها دي ايه اجرب الرقم تاني ايه فتحتش يا دي النيله يا دي النيله هنعمل ايه خد المفتاح اهو مفتاح ايه مفتاح الخزنه ايه انت هتعمل لي حسام عاشور ومتضايق وشفت بره في ايه يا ليه بتعملوا معايا كده مش بنشقى ونتعب فتحت اهو 100 خليك انت حزينك دي هات الحاجة ايه ده ايه السيدي هات دي كلها دي خزنه مين دي اسكت نزل شوفها